أكتر سؤال أنا اتسألته في تاريخي في مجال التوحد، أنا بقالي 20 سنة، أكتر سؤال اتسألته هو: هل هناك شفاء تام من التوحد أم لا؟ السؤال ده بتسأله دايما من كل وفي كل مناسبات، بل في بعض الأحيان إن الأمهات اللي أنا بتابع معاهم يمكن كل فترة تسألني نفس السؤال تاني رغم إن أنا بديها نفس الإجابة. دايما السؤال ده بيشغل بال كل ابني هيبقى ازاي لما يكبر؟ مستواه هيبقى عامل ازاي؟ هل ممكن يبقى زي الولاد الطبيعيين ولا صعب؟ ولا الموقف هيبقى عامل ايه بالظبط؟ النهارده هنشرح السؤال ده ماذا يقصد منه، هنشرح الإجابة بتاعته، وهنديكوا فكرة تفصيلية عن ازاي الولد او المراحل اللي هو بيمشي فيها لغاية ما ويوصل لمرحلة انه يبقى زي الأولاد الطبيعيين. أهلا وسهلا بيكم في حلقة جديدة من كلامي أونلاين. معاكم دكتور أحمد عبد الخالق. النهاردة هنتكلم على السؤال التقليدي اللي بتسأله: الشفاء التام للتوحد، هل هو فعلا حقيقة ولا هو خيال؟ ولا إزاي طفل التوحد بيكمل في الحياة دي؟ هل بيشفى ولا ما بيشفاش؟ لكن قبل ما تبتدي أحب أنوه أن مركز الدكتورة حنان محمود في إمارة عجمان في الإمارات العربية المتحدة، مركز الأوج، هو مركز موجود عشان يخدم أطفال التوحد بجميع درجاتهم، والمركز ده تحت رعاية الدكتورة حنان محمود، واحدة من أفضل دكاترة أطفال التخاطب المتخصصة في تدريب وتأهيل أطفال التوحد. طيب، عشان نجاوب على السؤال ده يعني انت لازم تبقى فاهم الدنيا ماشيه ازاي، او التوحد بيبقى ماشي ازاي مع ابنك. ولا انت فهمت ايه اللي بيحصل بالظبط في ابنك هتقدر تفهم هو هيقدر يشفى ولا لا. قبل ما اشرح القصه دي، هل فعلا هناك حالات توحد تقدر تشوفها زي الولاد الطبيعيين؟ نعم. هل فعلا في حالات توحد بتكبر وبتخش المدرسة وبأولاد متفوقين؟ بالقطع نعم. هل في أولاد حالات توحد بتكبر وتخش الجامعة وتتخرج وتشتغل وتبقى متفوقة في شغلها؟ بالتأكيد نعم. هل في أولاد توحد بتكبر وبتتجوز ويبقى عندها أولاد ويبقى عندها بيت وعندها أسرة؟ بالتأكيد نعم. الكلام ده موجود وأنا شفته بعيني في حالات كتيرة جدا جدا، بل أنا أحيانا كتير جدا بيجيلي أولاد عندهم توحد من كتر ما أنا بتعامل مع الأم ومع الأب بكتشف إن أحد الوالدين هو كمان عنده توحد، وتلاقي الولد الأب أو الأم بسم الله ما شاء الله خريجي جامعات، وفي الأغلب بيبقوا هندسة، ميكانيكا، IT، أو حسابات. مستواهم المادي بيبقى غالبا بيبقى ممتاز لأن هم بيبقى أدائهم في الشغل بيبقى رائع. لا طبعا هناك الكثير والكثير من الحالات اللي بتبقى توحد، وبعد فترة تدريب الولاد دول اللي بيشوفهم ما يقدرش يشوف عليهم أي صفة نهائية. لكن عشان يحصل الكلام دوت يعني القصة ما بتبقاش بسيطة أو يلا بينا اهو يلا الولد هيتحسن هنشتغل معاه 3-4 شهور والولد هيبقى كويس. لا خالص. يعني قصة التوحد لازم تبقى انت فاهمها كويس جدا وفاهم ايه اللي بيحصل في دماغه عشان تبقى انت عارف الولد ده هتقدر تساعده ازاي. لان المشكلة ان اغلب الامهات ما بتبقاش عارفة ازاي تقدر تساعده وازاي تقدر تقدم له يد العون عشان خاطر تخرجه من المشاكل اللي هو موجود فيها. لكن لو الام فهمت ايه اللي بيحصل معاه بتقدر تساعده. النهاردة انا هديكوا يعني ملخص بسيط على ايه اللي بيحصل في مخ طفل التوحد، وليه الاختلاف ده بيبقى موجود، وامتى بيوصل للمستوى ان هو يبقى زي الولاد الطبيعيين اللي هم بنشوفهم وبنسمع عنهم. طيب، عشان تبقى فاهم القصة، اول حاجة تبقى فاهم هو التوحد بيبتدي ازاي. ماشي، طبعا احنا قلنا قبل كده ان هو قصة جينات، والقصة دي يعني خلاص يعني اتكلمنا فيها وقتلت بحثا، وحاليا دلوقتي بقى في اختبار جينات بيتعمل في كل الدول المتقدمة عشان تحدد اذا كان في توحد او لا. فالقصة دي خلاص يعني دي ما فيهاش فيها كلام. طيب، الصفات بتبتدي تظهر من سنة لسنة ونص. في صفات بتبتدي تظهر. اشمعنى الوقت دوت اللي بتبتدي تظهر فيه الصفات دوت هو وقت الوعي، بمعنى ان الطفل بيبتدي وعيه وبيبتدي يفهم وبيبتدي يستوعب اللي حواليه، وبيبتدي يفهم المؤشرات اللي بتجيله عن طريق عينه عن طريق ايده عن طريق حواسه. كلها بتبتدي من سنة لسنة ونص. تبتدي بقى خلاص دماغه بقى كبرت وبقى ماتيور وبقى ناضج، فبيقدر ياخد الداتا والمعلومات اللي جايه له دي ويبتدي يطلع منها الخبرات والحاجات اللي هو بيبتدي يتعلمها. وده الوقت اللي بيبتدي فيه بقى التوحد بيبان. طيب،
ايه بقى اللي بيحصل؟ اللي بيحصل ان الولاد دول بيبقى عندهم حاجه اسمها هايبر سنسيتيفيتي، بتبقى عندهم حساسيه مفرطه كويس لكل حاجه بيحسوها وبيتعاملوا معاها. حساسيه الاصوات كويس، حساسيه انه يشوف حاجه بصوت قدامه بتضايقه، حساسيه لللمس، حساسيه لكميه المعلومات اللي توصل له عن طريق السمع. فزي مثلا يعني عشان افهمها لكم، زي ما تيجي مثلا صاحي الصبح كويس وانت نايم، وتيجي مثلا حد يفتح الشباك والشمس تدخل فجأة عليك، انت ايه اللي بيحصل لك؟ بتبقى بتغمي عينيك وما بتبقاش شايف كويس. ده الوضع اللي بيبقى موجود في طفل التوحد، في كل المعلومات اللي بتوصل له من كل الحواس بتاعته. هنا بقى طفل التوحد لما بيلاقي نفسه متضايق من كمية المعلومات اللي بتجيله دي، هو بيبقى قدامه ما قداموش الا اختيار واحد فقط لا غير، ان هو ايه؟ المعلومات دي بتضايقني، انا مش عاوزها. طيب وبعدين فيبتدي يرفض يتعرض للمؤثرات اللي بتجيله دي. يبتدي حد يكلمه مش عايز يسمعه، ماشي، ويطنشه. يبتدي حد يطلب منه امر يعمل نفسه انه مش سايمه، وياخد بعضه ويمشي. حاجه يشوفها تعجبه، لا مش عايز، مش هروح. فبيبتدي الولد ينعزل شويه بشويه، وفرق الخبره اللي ما بينه وبين الاولاد بيبتدي يزيد كويس. طيب نسبة الانعزالية اللي بياخدها طفل التوحد بتختلف من طفل لطفل. في طفل بيبقى نوعا ما ربنا اداله قدرة ان هو يتحمل الحساسية المفرطة دي نوعا ما، فما بيرفضش كل المؤشرات اللي بتجيله. وفي طفل تاني لا، بيبقى الحساسية بتبقى شديدة جدا فبيرفض كل المؤثرات. ودي اللي بتفرق من طفل نوعا ما بيقدر يندمج شوية، نوعا ما بيقدر يتفاعل شوية، وفي طفل بيبقى يعني خالص قاطع التواصل تماما تماما تماما. طيب ايه بقى اللي هيحصل ساعتها؟ طيب الطفل كل ما بيكبر بياخد معلومات بيفهمها وبتدي ياخد خبرة، فبيعرف ازاي يتعامل في المواقف. طفل التوحد ما بياخدش الكلام ده، فخبرته بتبقى زي ما هي كأنه طفل عنده 1.5 سنة، فهو جسميا بيكبر لكن كخبرة ما بيكبرش. ده ملوش علاقة بالذكاء، هم أذكياء جدا كويس، لكن خبرة التعامل التواصل ما بتكبرش. ما بيعرفش يتعامل ازاي مع الناس، يتصرف ازاي، ايه اللي المفروض يعمله. بيتصرف بنفس الطريقة اللي اتصرف بيها وعنده سنة ونص. طيب ايه بقى اللي بيحصل هنا اهو كويس؟ حاجة من اتنين، يا اما طفل التوحد بيعجبه الوضع ده وبيقرر ان هو خلاص انا هفضل كده، والدنيا بالنسبه له يعني يلا مش فارقه معاه، يلا اللي يحصل يحصل، انا هفضل كده زي ما انا، ما بتعاملش مع حد، عامل ستاره ما بيني وبين العالم، انا مش هتحسن كويس. فبيفضل بهذا الشكل. وهنا بقى الام بتبتدي تعاني منه. الولد بيكبر سنه ورا سنه ورا سنه ورا سنه ورا سنه ورا سنه، والولد عنده 7-8 سنين مليان صفات توحد، خبرته واقفه من ساعه السن 1.5 سنة السنتين، فعنده 7 سنين بيتصرف زي طفل عنده 2 سنين، مفيش تواصل، مفيش كلام. ماشي، وصل سن 7 سنين 8 سنين، يعني ده سن يعني حتى لو انت دربته فيه كويس ما بيوصلش للشفاء الكامل اللي انت بتدور عليه، لانه خلاص هو بقاله 7 سنين واخد على نظام، واخد على طريقه كويس، وده ما بيوصلش ان هو هيوصل لمستوى خلاص بقى يروح يتجوز ويشتغل والكلام من ده. ممكن يتحسن، ممكن يخش مدرسه، ممكن حتى يشتغل، بس دايما هيبقى فيه علامه. وانا في وجهه نظري اللي بتفرق هو سن ال3 سنين. بمعنى ايه؟ بمعنى لو انت لحقت الطفل من ساعه ما بيعمل من بدايه 1.5 سنة، من بدايه الاعراض عليه وبدايه ان هو بيحاول يتباعد عننا، لا فضلت وراه وان انت تفرض عليه التواصل وان انت تبتدي تضغط عليه عشان يبتدي يتواصل معانا، شويه بشويه يبتدي ياخد على التواصل، شويه شويه هيبتدي يتحسن، شويه شويه هيبتدي ياخد الخبره، شويه شويه هيبتدي يتكلم، شويه شويه هيبتدي يتواصل مع الناس. ان وصل سن 3 سنين كويس عنده كلام، بيقدر يقول جمل، بيقدر يجاوب على الأسئلة كويس، الولد عنده 3 سنين وبيقدر ان هو يتواصل مع الناس، وابتدينا نعلمه ازاي يتواصل وازاي يتفاعل وازاي يبقى له دور. وطبعا كل ده مش لوحده، يعني انت ما تستناش ان كل ده هيتعمل لوحده خالص، ده انت لازم تساعده وتوري له الطريق فين وتضغط عليه عشان خاطر يمشي في الطريق ده. اذا قدرت تعمل الكلام ده لغايه سن 3 سنين كويس، دول الولاد اللي انت تقدر تشوف اللي الناس بتقول عليهم شفاء تام، او ان هو خلاص الولد ده بقى شفاء تام، ماشي، لكن هو حقيقة الامر مش تام قوي، ودي هشرحها لكم دلوقتي ليه ما بيبقاش شفاء تام قوي كويس. طيب
انا دربت الولد، الولد اتحسن، الولد ابتدى يتكلم، الولد ابتدى يخش في المدرسه كويس، اموره شويه شويه ابتدت تتحسن. لازم تبقى فاهم حاجه مهمه جدا كويس، ان طفل التوحد بيبقى دايما مقسوم نصين. ماشي، النص الاولاني طفل التوحد بيبقى فيه الذكاء الخام والقدرات فيه بتبقى عاليه جدا، يعني بيبقى ذكي جدا، لماح جدا، بيتعلم بسرعة جدا، قوة ملاحظة جبارة، قوة حفظ ممتاز، بياخد باله من الطرق، كالذكاء الخام هو ممتاز. لكن النص التاني اللي فيه طفل التوحد ان هو التواصل بتاعه بيبقى ضعيف جدا جدا جدا. عشان كده حتى لو انت بتدربه بياخد منك وقت اطول عشان ياخد الخبره ويبتدي يتعلمها. فاوعى تنسى وانت بتشتغل مع طفل التوحد، القصه لا هي صفات توحد ولا هي كلام. ماشي، ده بعد ما تخلص قصه الكلام وبعد ما تخلص من صفات التوحد بيبتدي شغلك التاني هو تعويض فرق الخبره بتاع طفل التوحد. فاذا عوضت فرق الخبره بسرعه معناها ان الولد هيقدر يندمج. وهنا بقى اقدر اجاوب لك على السؤال الشفاء التام للتوحد، اقدر اجاوبه لك من اللحظه دي. خلاص اوكي، الولد عشان اوصلها لك هديك مثل هيفهمك كويس. لو انا دلوقتي اهو مثلا جبت شاب عنده 30 سنه مصري كده زي حالاتي كويس، وقرر ان هو يبتدي يهاجر امريكا، راح على المكان اللغة غير، الخلفية بتاعت الناس غير، التعامل غير، العادات والمعتقدات غير. بياخد وقت قد ايه عقبال ما بيندمج؟ غالبا ممكن بياخد له سنة عقبال ما بيتحسن في اللغة وابتدي يفهم الناس هتبتدي تعمل ايه، لكن ممكن ياخد له 2 أو 3 عقبال ما يقدر يندمج جوه الناس ويعرف بيتعاملوا ازاي وبيتصرفوا ازاي، ويفهم حتى النكت اللي هم بيقولوها والكلام الملتوي اللي هم بيقولوه بتاخد له بتاع حوالي 2 3 عقبال ما بيندمج. هو ده صورة طبق الأصل من اللي بيحصل مع طفل التوحد. بمعنى ايه؟ بمعنى ان طفل التوحد بناخده بنحطه وسطنا كويس، ونبتدي نعلمه الحاجات اللي المفروض يتعلمها، يتعلم دي ويتعلم دي ويتعلم دي ويتعلم دي، وازاي يتعامل مع الناس وازاي يرد، ويتعلمه الصح ويتعلمه الغلط، لغايه ما يبتدي يندمج في المجتمع ويعرف يتعامل زينا ويتصرف زينا وتبقى اداؤه زينا. لكن المصري اللي انا قلت لكم عليه اللي راح امريكا صحيح عرف يندمج بعد 2 لكن هو في الاصل ايه؟ في الاصل مصري، اصله مصري، لكن دلوقتي بقى ممتاز. تشوفه بيتعامل زي الامريكان وبيتعامل بشكل جيد، بس دي بتاخد منه وقت عقبال بيندمج. طب تعالى شوف بقى، هتجيب ولد صغير ماشي عنده 3 سنين سافر امريكا مع والده، الولد ده هيندمج في قد ايه؟ شهور وهيقدر يندمج. صغير لسه بيقدر يمتص كل حاجة بمنتهى السهولة، لكن المصري الكبير دوت كويس بياخد وقت طويل جدا عقبال ما يغير العادات اللي هو متعود عليها، ويتغير النظام اللي هو ماشي عليه، ويغير الأسلوب اللي هو ماشي عليه عشان يتفق مع الأسلوب والنظام للمكان اللي هو هاجر فيه وقاعد فيه. لكن الطفل الصغير هو أصلا ما عندوش حاجة عشان خاطر يغيرها، ده انت بادي معاه من هو بيبي صغير كويس، ما ادتلوش فرصة انه يبقى له صفات توحد، ومن الأول عمال تغير فيه وتحط له الحاجات اللي انت المفروض تحطها له وتعلمه الحاجات اللي المفروض تعلمها له، فبيبتدي يندمج بسرعه ماشي. لكن برضه بيبقى عنده جزء صغير الاصل اللي هو التوحد، لكن وسط الناس هو بيقدر يتعامل مع الاطفال، بيقدر يرد، بيقدر يجاوب على الاسئله، بيقدر يعمل نظره عين، بيقدر يبقى له اصحاب، بيقدر يبتدي يلعب معاهم، ولكن بتفضل دايما في حته صغيره. الناس اللي حواليه ما بيشوفوش، ما بيشوفهاش، ما بيعرفهاش، لكن دايما الاهل بيبقوا عارفينها، وهم دايما بيعلموا الطفل. حتى من ضمن الحاجات اللي بنبتدي ندربها الاولاد ان هو من البدايه يبتدي يتعلم انه يقلد الاولاد، لان هو يعني الولاد دول عاده ما في حاجات ما بيفهموهاش، او الحاجات اللي هي اللف والدوران بتاعتنا، يعني دي شهيره جدا عندهم ان انت تقول حاجه بتبقى قصد حاجه تانية. هم دول بيبقى عندهم مثلا صعوبه فينها، ده كمثال كويس. الحاجات الصغنططه دي بتفضل موجوده، ولكن مع الوقت ومع التدريب ومع كتر الخبره خلاص بيبتدي يفهمها وبيبتدي يعرفها. عشان كده كل ما انت تدمج الولد بدري
وتخلصوا من صفات التوحد بدري، وان انت تعلمه يتعامل مع الناس بدري، كل ما تبقى انت متاكد ان الولد ده هيكبر ويخش مدرسه وهيتجوز ويبقى له حياته، ومفيش مخلوق هيعرف ان عنده مشكله واموره هتبقى كويسه. بل على العكس، ده انت بتاخد الحسنيين. يعني ايه؟ يعني بتاخد الميزات بتاعت التوحد اللي هي الذكاء الشديد، اللي هي قوه الملاحظه، سرعه الحفظ، كويس، التركيز العالي جدا، بتاخدها زائد المميزات التانية بتاع الطفل الطبيعي ان هو اتعلم، ابتدى يتواصل وابتدى يتعلم. فدايما انا ببقى بطلق على الولاد دول بيبقوا سوبرمان. يعني الولد اللي بيوصل للمرحله دي ده بيبقى سوبرمان، شاطر ومتفوق وفي نفس الوقت مؤدب وملتزم. فكل الامهات بتحسدها، يا سلام يا ريت ابني يبقى زي ابنك، مؤدب وملتزم وبيسمع كلام ومتفوق وشاطر في دراسته، وبيكبروا وبيخشوا جامعه وبيتجوزوا وبيخلفوا وامورهم بتبقى جيده، لانه اتعلم ازاي يتاقلم على المكان اللي هو فيه. زي ما قلت لكم بالظبط فكره الهجره، كل ما تهاجر بدري كل ما انت تقدر تتأقلم على البلد اللي انت رحتها اسرع، وتتعامل وتتصرف وتتكلم زيهم. كل ما تهاجر متأخر كل ما الموضوع بياخد فرصة طويلة جدا وبياخد وقت طويل جدا، ودايما حتى في اللغة لما بيتكلم ما بيبقاش بنفس الدقة زي الصغيرين. فكل ما كان سن اندماج الطفل صغير كل ما انت تتأكد ان هو خلاص هيقدر يدوب وسط المجتمع ويبقى واحد منهم، ومفيش مخلوق هيعرف ان الولد ده عنده مشكله وعنده مشاكل اطلاقا. اموره بتبقى جيده، بالذات ان انت دايما بتساعده. طب الام تقولي طب هو مش هيبقى فيه صفات لما بيكبر؟ يعني اكتر حاجه دايما بعد ما تخلصي من ان هو خلاص ابتدى يندمج، انت دايما في مصطلحات في العلاقات الاجتماعيه دايما بتبقى صعبه ان هو يبتدي يكتسبها، فده دورك. يعني ايه؟ يعني هما العيب اللي بيفضل موجود حتى لو اتحسن، هو بيكتسب الخبره ابطا من الولاد الطبيعيين. يعني ايه؟ يعني هو مثلا لو هو عنده مثلا 5 سنين وخلاص بقى دخل مدرسه وبيتعامل مع الولاد، يعني الولد اللي بيتعامل عنده 5 سنين غير الولد اللي بيتعامل عنده 6 سنين، ماشي؟ فلما الولاد بتوصل 6 سنين هو لسه خبرته 5 سنين، فانت بتفضل تساعده وتدي الواد المساعده وتشد فيه لغايه ما خبرته توصل 6 سنين. لما يوصل 6 سنين تلاقي اللي عندهم 6 سنين كبروا بقى عندهم 7 سنين، فانت دايما انت هتخلص من كل مشاكله. بس الحاجه الوحيده اللي بتفضل دايما مع الام، مع الولاد الممتازين اللي انت بتسمع عنهم وكويسين دول، هو انها تعوض فرق الخبره اللي ما بينه وبين الاولاد الطبيعيين. لان الاولاد الطبيعيين بياخدوا الخبره اسرع منه، ومش اسرع منه يعني بمسافه كبيره، لا خالص. يعني انت بس بتبقى فاهم الحاجات الاندايركت. هي دايما مشكلتهم بتبقى الحاجات انه قال حاجه وقاصد حاجه تانية، ان نبره صوته دي كان قاصد بيها كذا لكن هو كان قاصد كذا، هو ليه عمل كذا؟ طب ما يجي يقول على طول. لان هم دايما بيبقوا صرحه جدا، واضحين جدا، تو ذا بوينت. احنا بنبقى بالنسبه لنا احنا، ودي حتى لغايه ما بيكبروا بيبقوا عاملين كده زي القطر من نقطه الف لنقطه ب. احنا شويه المرونه عندنا بتبقى اعلى منهم بكتير. حتى لما بيتحسن مرونته بتتحسن، بس بتوصل عند نقطه معينه بيجيب اخره، لكن بيوصل لمرحله بيبقى في المرحله اللي هي العاديه، اللي هو في ناس كتير كده ماشي، فما حدش بياخد باله انه عنده مشكله. بالعكس، ده هو عنده صحاب وبيتفاعل وشاطر في المدرسه واموره بتبقى كويس. طب في امل ان احنا نوصل للقصه دي؟ طبعا ولاد كتيره جدا وصلوا المرحله دي، ولاد كتيره جدا ما حدش يعرف ان عندهم توحد، هم عندهم توحد. وانا لسه قلت لكم في اول الفيديو، ولاد كتيره جدا بتجيلي بكتشف ان حد من قرايبها وهو صغير كان عنده نفس الصفات اللي عند ابنه، وهو ابتدى يتحسن وهو اللي جايبه، ابوه جايبه. يعني مثلا عشان احكي لكم قصه لطيفه جدا، ماشي، جالي ولد عنده توحد. الولد دوت جه العياده عندي وابوه جه معاه، وبعد ما قعدنا شفته واديتهم الخطه وعلمت الام تبتدي تتعامل ازاي وكل حاجه كويسه جدا. الاب جالي بعد شهر حاطط لي يعني مثلا الاوامر. على سبيل المثال انا كنت قلت لها تدي في اليوم من 60 ل 80 امر الولد، لقيت بابا جايب لي كده اكسل شيت حاطط فيها يوم بيوم. النهارده اديته 60 امر، كاتب ال60 امر ومعلم على كل واحد فيهم صح وعلم على كل واحد فيهم غلط، شهر كامل. لا، الترتيب والنظام ده شويه زياده، ماشي. فلما جيت اسال كويس امه كده يعني بيتعامل ازاي وبيتصرف ازاي، الكبار بيبقى ليهم يعني كاركترستيك في حاجات معينه او ليهم صفات في حاجات معينه. لما جيت اسالها للام اكتشفت فعلا ان ابوه هو كمان عنده توحد، كويس. ولما دققت اكتر كويس، هو لما كان صغير بيقول لي انا لما كنت صغير كان تصرفاتي زيه كده، ماشي. الراجل ده بالمناسبه مهندس شغال معاه جنسيه دوله اوروبيه، شغال كبير مهندسين صيانه احد شركات السيارات الفارهه جدا،
كويس في منطقه الشرق الاوسط كلها. والراجل ده عنده كام سنه؟ عنده 32 سنه وفي المنصب اللي هو فيه ده. اصلا العربيه اللي هو جالي فيها العياده انا قمت قعدت اتفرج عليها من اللي هو كان جاي بيها. فدول في الشغل بيبقوا لما بيكبروا يعني بيبقوا ممتازين. النقطه الثانيه برضو اللي تبقوا فاهمينها ان الطفل التوحد لما بيكبر ويخش في قصه الشغل ده كويس، البني ادم الطبيعي عنده قدره ان هو يبقى بروفيشنال او اكسبرت او خبير في موضوع بتحتاج من 10 ل 15 سنه. اطفال الطاحه لما بيتحسنوا وبيكبروا امورهم بتبقى كويسه، لما بيجي يشتغلوا بيبقى اكسبرت، بيبقى خبير في سنتين. في سنتين، انا ما بهزرش، اغلبهم اللي بيوصل للشغل بيوصلوا لمناصب كبيره جدا. ماشي. فصدقوني الامل موجود، صدقوني ان اولادكم يقدروا يبقوا كويسين، ده موجود. بس لازم حاجتين: ابتدي بدري واشتغل مع الولد وما تكسلش. ما تقوليش مش قادر. ماما تقولي لا انا عايزك تشتغلي معاه الخطه بتاعتنا، تشتغلي معاه كذا وكذا وكذا 4 ساعات 4 ساعات فيهم. تقول لي والله انا ما اقدرش اديله 4 ساعات. طب ما خلاص، ما انت لو ما اديتوش 4 ساعات هتتعبي معاه لما يكبر ومش هيوصل للمركز ده. انت عاوزه ابنك يبقى زي الولد الطبيعيين، يبقى لازم تتعبي. وصدقيني كل ام تتعب مع ابنها وتتعب بطريقه صحيحه وتعمل خطه مظبوطه، ولادهم بيتحسنوا. ومفيش مخلوق بيعرف ان عندهم توحد زي ما قلنا لو ابتدوا في سن بدري، ولو الام كانت مجتهده في تدريبات. يا رب ان شاء الله تكون المعلومات دي فادتكم، ما كنتش تقلت عليكم. لو ليكوا اي تعليقات او ليكوا تعرفوا حالات وصلت للمستوى ده، يا ريت نكتب تحت في التعليقات. وما ننساش نعمل سبسكرايب واشتراك في القناه. كان معاكم دكتور احمد عبد الخالق.